عليكم، دايرين بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. انتم اللي كيعاني من الكحبه في هذا البرد، فهذه هي دواء البرد. اللي شرا السيرو وما وافقوش وشدت فيه الكحبه مزيان، ندير هاد اللفت بالسكر كلاصي. راه اي دار كيكون فيها هاد الشيء. المهم تشدوا اللفته بحال هكا، غسلوها مزيان، حيدوا الطريبيج ديالها، خليوه باش تسدوا به. شدوا سكر كلاصي، خويوها بعدا، خويوها من الوسط، خويو مزيان بالمعشق، ما تقيسوهاش من تحت بحال هكا، يخليوها باش ما تسيحش لكم من يذوب سكر كلاصي. انا عاد درتها دابا نديرها لولادي. عمروها مزيان بسكر كلاصي وسدوها بحال هكايا، خليوها الصباح راه غتلقاو مندمج داك سكر كلاصي مع اللفت حتى هو تيطلق الماء. صافي عطيو للوليدات ولا عطيو للكبار ولا الصغار، راه ضربه بطله مخيره دواء البرد، مخيره للكحبه. والله يشافي الجميع وتهلاو في راسكم. نتمنى من الفيديو يعجبكم ان شاء الله.